مرحبا مرحبا. أنا لما طلب مني إنه أحط غطا على راسي أبداً ما ترددت ولا خفت ولا كان عندي أي اعتراض، وهذا الشيء بين بالفيديو من ردة فعلي السريعة والتقبل تبعي. احكي له لسيدنا من أول ما بلشت الفكرة براسك وبالتفصيل الممل. يا جماعة الموضوع صدفة، أنا بمنطقتي السكنية ماشية أنا وعائلتي ورفقاتي، بنلتقي صدفة بأخوتنا المجاهدين والقائد معهم. صدفة صدفة ولا أبوي وراسك صدفة، مو صدفة سليم. اي اي صدفة. طلبنا صورة من القائد وبكل احترام هو وافق على طلبنا. يعني عدم المؤاخذة، إذا الواح طلب بيقولوا طلب الواح، وإذا الواح ما طلب بيقولوا ما طلب الواح، وشو بده يطلب الواح تيطلب الواح. طلب تغطية الرأس، انطلب بكل لطف. بس ليك مشان ما تاخذ فكرة سيئة عن أولاد السلك، ما كلهم هيك، ها في أولاد سلك محترمين. ليك أنا مثلا بكل لطف أبوي، غيرة على بنات البلد، ومن حق القائد إنه يظهر بالصورة اللي بتناسبه. مزبوط، عفاكي شاطرة، لأنه فآخرة فحساب. هذا كل الموضوع، عم نتنفس حرية، عم نعيش الحرية نحن وسعيدين. هلا هيك صار مثل ما عم تقول ولا فيها شوية بهارات القصة؟ لا أعوذ بالله سيدي، ما فيها ولا نتوسة بهارات، بعدين أنت بتعرف أمانتي، أنا بجيب الحقائق كما هي. تحياتي لكم وبتمنى إنه توصل الصورة صح. لك حاجة عليك بقى، حاجة عليك، العمى بعيونك شو بتحبي تعلكي. القائد هون بتبلش حريته بالصورة اللي بيحب هو إنه يبين فيها، فأكيد ما كان عندي أي اعتراض. خلاص خلاص خيا، سحبنا له الاعتراض. انتشرت الفيديوهات تبعي، صرت ترند، صارت كتير رسائل توصلني. علينا. القصة كلها كانت مجرد صدفة. الشغلة كلها صدفة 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 ولا صدفة. طلبنا صورة من حضرته، وهو بكل لطف قبل انه يتصور معنا. بس يعني الشغلة ما كبيرة، ما بدك كل هالقد تبهروها وتسووها بطولة يعني. تنتهي حريتك عندما تبدأ حرية الآخرين. ما سمعتك، عيدي. تنتهي حريتك عندما تبدأ حرية الآخرين. عفاك يا شاطرة. وهون تبدأ حرية الأستاذ أحمد الشرع. ولك الأستاذ عشقان وما أنا فاضي لكم. خيي سليم ولا هو؟ لا ولا أستاذ عشقان. هو لم يجبرني على الحجاب بشكل دائم، ما طلب من الأخوة المجاهدين والمتواجدين يلا روحوا غطوا شعر كل المتواجدين، لا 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 أبدا. يا سيدي نياله على الصيت اللي صار له، بتعرف بخربة المعزة وبتخريمة الفوقة ما في غير سيرته. علي الحلال يا أبو جميل، إنه طلع زلمة، زلمة يا أخي. بخصوص قصة صورتي مع قائد العمليات العسكرية، بخصوص السؤال اللي كتير انتشر، لك قصة تلفزيون رايح وتلفزيون جاي وبيحطوا لي صور وبالجرايد تقول وزير، أما بصير هالحكي إنه لا الله ما تحجبت، لا عبده تحجبت، لا أبدا. كان الموقف بيتوجب علي إني ألبس على راسي، وأنا اللي طلبت الصورة مع القائد. مع العمى بعيونك صرعت الط اشو بعرس بيت ابو اعور نحن. فوتي كملي الجلي، فوتي هون المطبخ ولا. مع السلامة، مع السلامة يا حمامة. يا مرحبا بزوارنا، يوم الحج وعجارنا. مع السلامة.